مع اني ما بحبش الكلمه دي قوي، بس واحده من الحاجات اللي احنا محتاجين نبدا نبص عليها واحنا بنشتغل هي الورك لايف بالانس. مساء الفل. واحدة من الحاجات اللي ممكن تساعدك في البرودكتيفيتي بتاعتك في الشغل هو انك تكون عارف توازن بين شغلك وبين الامور التانية المهمة في حياتك. احيان كتير بنحتاج نفصل من الشغل بتاعنا عشان نرجع تاني فريش ونكون مستعدين نجتهد ونتعب من اول وجديد، بنشحن البطارية بتاعتنا. عشان كده واحدة من الحاجات المهمة اللي لازم نعرفها قد ايه الشغلانة بتاعتنا فليكسبل. الفليكسبيليتي دي بتبقى اما عن طريق ان احنا بنشتغل فليكسبل اورز او وركينج فروم هوم، او عندنا بيرميشنز بنقدر ناخدها كل فتره، ده غير طبعا اجازاتك السنويه. الفكره هنا ان ده بيساعدك على انك توازن جميع امور حياتك المهمه، سواء بيتك او اصحابك او الرياضه اللي انت بتحب تلعبها او السفر، ده طبعا جنب الشغل بتاعك. عشان كده مهم انك تكون بترتب امورك بالشكل ده وتدي بقيه الحاجات اولويه زيها زي الشغل، عشان مع الوقت هتبدا تزهق وتبدا تحس ان انت بيتحط عليك ضغط انت مش عارف هو جاي منين، غير انك مع الوقت هتبدا تحس انك مقصر في امور تانية في حياتك، وده ممكن يعمل لك مشكله. الفخ ده ممكن تقع فيه اكتر كمان لو انت بتعمل المشروع بتاعك، لانك ساعتها هتبقى في الستيت اوف مايند بتاعت ان انا كل دقيقه بتعدي عليا بفوت فرصه انا ممكن اكبر فيها المشروع بتاعي واخلي المشروع بتاعي ينجح. ولكن الحقيقه ان التصور ده مش صح قوي، لان اهم حاجه في اي مشروع هو الناس نفسها، وبما انك انت العمود الاساسي اللي بيقوم عليه المشروع بتاعك فمهم ان انت ما تكونش مضغوط وتكون مركز بشكل كبير، وده طبعا هيساعدك فيه ان انت تكون بتاخد اجازاتك بشكل منتظم. الخلاصه ان احنا محتاجين نتعامل مع شغلنا على اساس انه جزء من حياتنا مش حياتنا كلها. صحيح هو جزء مهم بيوفر لنا الفلوس، ولكن مهم كمان ان احنا نكون بنهتم ببقيه الحاجات اللي حوالينا، زي اهلنا وزي الرياضه زي صحتنا زي اولادنا زي حاجات كتير، لان لو ما عملناش كده ده هيأثر على البرودكتيفيتي بتاعتنا وهيخلينا مع الوقت زهقانين ومش عايزين نكمل الشغل بتاعنا. والمستوى كمان اللي اعلى من كده ان هو ممكن يعرضنا للبيرن اوت. ونشوفكم الحلقه الجايه.